عليكم وأهلا وسهلا فيكم. اليوم إن شاء الله راح نعملكم طبق صحي ومميز كالعادة. راح نعمل جرانولا بارز أو أصابع الطاقة. مكوناتها كلها صحية ومفيدة. ممكن ياخدوها أولادكم على المدرسة، وممكن يعني كوجبة سناك أثناء النهار. كتير طيبة ومفيدة وسريعة. خلينا نتعرف على المقادير والمكونات. مكوناتها عبارة عن حبوب ومكسرات وفواكه مجففة. راح نعجنها بالعسل أو بدبس التمر أو بشراب القيقب. راح نضيف لها كمان التمر. هون أنا حطيت الشوفان والحبوب، بذور القرع واللوز والجوز، بخلطهم مع بعض. كمان حطيت شيا وكتان. راح أفردهم على صينية الفرن وأحمصهم شوي بس، أو على الغاز بس شوي هيك ليتحمصوا شي خفيف. بعدين راح أعجنهم في العسل زي ما حتشوفوني بعد شوي. هلأ بعد ما حمصناهم راح نتركهم لحتى يبردوا. بعدين نحطهم بالوعاء اللي راح نخلط فيه. نضيف لهم الفواكه المجففة، زي زبيب، مشمش، تين مجفف، يعني أي شي موجود عنا ممكن نحطه. الحلو بهاي الوصفة إنه مش مقيدين إحنا في مكونات معينة، إنما الشوفان هو الأساسي، وبنضيف له أي نوع حبوب أو مكسرات موجودة. بنعجنه بالتمر، وهون أنا حطيت دبس تمر، ما كان عندي عسل. راح أخلطهم لحتى يتجانسوا كلهم زي ما أنتوا شايفين. طبعا هم ما راح يصيروا كتلة واحدة، إنما التمر والعسل راح يمسكهم شوي. بجيب صينية وبحط فيها ورق زبدة وبفرد الخليط. لو ما عندكم ورق زبدة ممكن قطعة نايلون. بنضغطها كويس بالإيد، وممكن نستعين بإيد الهاون أو كاسة لحتى نضغطهم بشكل كويس. راح طبعا نحطهم بالثلاجة ونبيتهم لتاني يوم. كتير الوجبة هاي صحية ومفيدة، خاصة يعني لأولادنا الصغار اللي بالمدارس. يعني أفضلهم من الشيبسات والوجبات هاي اللي مش صحية. برضو ممكن سناك زي ما حكيت لكم، وجبة يعني بين الوجبات. المهم كتير طيبة ولذيذة وما بتخرب، يعني ممكن تخلوها حتى خارج الثلاجة ما راح تخرب. أتمنى تكون الوصفة عجبتكم، ولا تنسوا تدعمونا دايما وتعطونا تعليقاتكم الحلوة. أشوفكم على خير، استودعكم الله وإلى اللقاء.